هذا الحانوت معروف للمغاربة هنا مكة المكرمة. كاين واحد جديد والرخيص مخاور، هذا بدون شال، qualité مزيانة. هذا اخضر pistache، هذا اللون اصفر احسن درجة. كاين هذا اخضر ملكي، هذا الشيبي، وكاين بزاف الوان واشكال. هذا تمن 50 درهم مغربية. في تاني كاين هذا بروكار بالحجر، هذا جا جديدة، qualité حرة، ما يشنتف ما يتمزق، صبنرد. هذه هو تمن 225 درهم مغربية. كاين واحد جا جديد سوزدي، هذا سوزدي ملكي احسن درجة. هذا هو مخطط، qualité مزيانة ديال حندي، هذا تمن 225 درهم. وكاينة واحد جلبة 100% قطن جيم، هذا pur قطن مش بوليستر، هذا احسن درجة. هذا هو ديال حندي، هذا ما يحبب ما يشنتف ما يتمزق، صبنرد. هذه هو تمن 5000 مغربية. سيفت لي message هنا واتساب، انا ديك location ديال الحانوت.